عليكم الدراري والدريات، كنتمنى كلشي بخير. اختك هي جيت ندير هاد la vidéo باش نهضر على مهدي اليوبي كي مهدي بلاك ويند. مهدي دابا في عكاشه، تعتقل على شي حاجة اللي مازال ما عرفناهاش، على تهمه اللي مازال ما عرفناهاش، ولكن كنظن انها هي الفكرة. مهدي متابع في حاله اعتقال، الحاجة اللي ما فهمناهاش واللي كتبت ان الا كنتي كدير موسيقى وعندك un message في هاد البلاد، malheureusement بحال حمزه، بحال بوز، بحال بزاف ديال الناس، كاين واحد le prix à payer. الصراحة بغيت نهضر لكم شوية على مهدي. مهدي كنعرفو من 2013، قرينا بجوج في l'école. كان ديما انسان متميز، كان ديما كيجي le premier de la classe، mais كان aussi انسان مبدئي اللي ما عمرو ما تناقض مع المبادئ ديالو. المبادئ ديالو ت évoluات، خدم على راسو باش انه يزيد يعرف اكثر، انه يزيد يت engagea اكثر في اي حاجة كيديرها. مهدي artiste multidisciplinaire وما بين الناس les plus créatifs اللي عرفت في حياتي. مهدي كيدير la photo، كيدير السينما، كيدير la direction artistique، ولكن كيدير حتى الراب. وكنظن ان الراب في المغرب فاش كتكون مهدي، فاش كتكون رائد، فاش كتكون بوز، فاش كتكون كريزي، فاش كتكون الحاقد، ما كيبقاش une forme d'expression، mais كيولي واحد الاعتقال اللي واحد النهار غيطرا. donc هاد la vidéo درتها باش نعلن التضامن ديالي مع مهدي. كنطالبو حيت حنا كتار من مورا مهدي، ماشي غير بوحدي، ب la libération immédiate ديالو. بغينا نعرفو شنو هما التوهم، بغينا نعرفو هاد السيد شنو داير. و voilà، الحرية للمعتقل الراي، الحرية للحريه، الحرية لمهدي بلاك ويند، والحرية لينا كاملين. وتهلاو في راسكم. الجلسة نهار 22. by the way، مهدي يقدر يدوز بلا دفاع حيت المحامون ils sont en grève. وهادشي اللي كاين، مورا عائلته، مورا صحابو، مورا les fans ديالو، مورا كاع الناس اللي impactاهم واللي كيبغيوه من كازا حتى لمارسيل حتى لسلا حتى ما عرفتش فين. donc voilà، كنتمنى ان الناس اللي كيحسوا براسهم ماشي concernés يتضامنوا مع مهدي باي طريقه كيما كانت، حيت حرية الراي ولا التعبير ولا الراب n'est qu'une forme d'expression، ce n'est qu'un art. Et si le message derrière est tellement poignant، خاصنا نتسالوا علاش. تهلاو في راسكم الدراري ونبقاو صامدون. تهلاو. Yo، it's your boy فنان سوريالي ايمن حقي. هاد الفيديو دايرو تضامنا مع الاخ مهدي، الاخ الكبير او الملقب بلاك ويند، l'influence الاولى و l'inspiration الكبيرة عندي انا بعدا شخصيا في موسيقى الهيب هوب، اللي هاد الايام كنا تفاجئنا بخبر ديال الاعتقال ديالو اللي دام مازال ما عارفينش علاش. انا اللي كنعرف ان حقوق، زعما حرية التعبير حق من حقوق المواطن. كنتمنى لاي influenceur كنعرفو ولا اي artiste كنعرفو يوصل الصوت ديال البلاك ويوصل l'info ديال البلاك لابعد مكان، ابعد مسافه. واخا ما وقفتيش معنا الدراري اللي ما وقفتش معنا في هاد المأزق اللي طايحين فيه حنا شخصيا حاليا، نتمنى انه يدير عقلو شويه، وتلا ما داروش الدراري راه مازال فيك الضربه، يا فيا يا فيك، وتلقانا موراك. عز الدراري. السلام عليكم، معكم ارت سموك، rappeur و beatmaker من مدينة سلا. بالنسبة للكلمة اللي غادي نقول في حق خويا مهدي البلاك ويند، اولا وقبل كل شيء هو صديق وولد مدينتي. شركنا الشغف ديال الهيب هوب مع بعضياتنا، شركنا la scène ensemble، خدمنا projetات. وكنتاسف للاسف الشديد الحرية التعبير كيفاش واخده المجرى ديالها هنايا، وبلي الراب ما عمرو كان واحد الوسيلة ديال التهديد ولا كان سلاح. الراب هو واحد الفكرة ك dégagea، هو واحد العالم م créé ه ال rappeur وعايش فيه وتي dégager على الطريقة ديالو الخاصه، ما عمرو كان جريمه. وكاع التضامن لخويا مهدي البلاك ويند، وكنقول ليه ربي معاك وحنا معاك، سلا معاك حتى هي، و free مهدي البلاك ويند و free كلشي. السلام عليكم، معكم مهدي لوكوك، rappeur من كازا. جيت ندير هاد la vidéo اليوم pour soutenir مهدي بلاك ويند و soutenir كاع الدراري اللي تشدوا injustement في المغرب. مؤخرا شفنا صحفيين تشدوا، دراري روابا تشدوا حيت عبروا على leurs idées، دراري خرجوا للزنقه كيطالبوا بحقوقهم حتى هما تشدوا. c'est pas normal ان نشوفوا البلاد غادا مزيان في بعض المجالات و la liberté d'expression هي الاولى مازال ما عندناش، مازال كيشدوا الدراري حيت داروا l'art ولا حيت exprimاو على leurs idées. كنتمنى الدراري يخرجوا في اقرب وقت، كنتمنى مهدي بلاك ويند حتى هو يخرج قريبا. free بلاك ويند و free كلشي.